المدفع الرشاش هو نوع من الأسلحة النارية ذات معدل إطلاق النار السريع والهجوم المكثف والقمع القوي، ويمكن استخدامه ضد مشاة العدو والمركبات غير المدرعة أو المدرعة الخفيفة. وما إلى ذلك اليوم سأتحدث عن أقوى مدفع رشاش تم تطويره بواسطة المانيا خلال الحرب العالمية الثانية. مدفع رشاش متعدد الأغراض فاصلة RMG شرطة 42. هيكل المدفع هذا ليس كمثل المدفع الرشاش التقليدي معقدا ويصعب تشغيله، أو لأنه ثقيل للغاية وغير مريح في الحركة، فإن أجزاء RMG 42 سهلة الفك، والعملية هي أيضا بسيط جدا. الوزن أخف بكثير ومن السهل جدا تصنيعه. إنه ببساطة قطعة أثرية للمدفع الرشاش. النموذج الأولي لهذا السلاح هو مدفع رشاش متعدد الأغراض RMG 34. الميزة الأكثر وضوحا هي معدل إطلاق النار السريع للغاية، والذي يمكنه إطلاق 1500 طلقة في دقيقة واحدة. وبسبب معدل إطلاق النار المرتفع للغاية، فإن الصوت عندما يكون تم إطلاق النار بشكل فريد للغاية مثل صوت عند تمزيق القماش، لأنه يطلق عليه أيضا منشار هتلر من قبل الحلفاء. ويزن فقط 1157 كيلو جراما، ويبلغ طوله الإجمالي 1220 ملم، ويبلغ طول برميله 533 ملم، وعياره 792 ملم، وهي مزودة بنفس عيار طلقات مسدس ماوزر. معدل إطلاق النار الأولي 755 متر في الثانية. المدى الفعال 1000 متر. أقصى مدى يمكن أن يصل إلى 5000 متر. ومجهزة بباب إضاءة حديدي وتقاطع. على الرغم من أن معدات التصويب بسيطة، إلا أن معدل الإصابة مرتفع بسبب ثباتها الممتاز، وهي أعلى من المدفع الرشاش العام. كما تستخدم البندقية مبدأ الارتداد القصير للبرميل. تسريع سرعة الجري، وهو أيضا السبب الرئيسي لمعدل إطلاق النار السريع، ولكن أيضا بسبب معدل إطلاق النار المرتفع للغاية. يسهل تسخين البرميل ويحتاج إلى استبداله بشكل متكرر، ولكن يحتاج مطلق النار الماهر فقط 3 ثوان لتغيير البرميل، حتى لو كان المبتدئ يحتاج إلى 7 ثوان فقط. هذه الثواني القليلة هي أيضا فجوات قليلة للعدو للهروب. الهيكل العام للبندقية بسيط للغاية. على الأنف فاصلة كم من مطرقة، زوج من البكرات فتحة الترباس، بالإضافة إلى زنبرك العودة. المظهر العام يشبه كومة من القطع الحديدية، يتم تجميعها حسب الرغبة، ولكن أيضا بسبب هيكلها البسيط، مما يجعل من السهل تفكيكها وتحريكها. كل مدفع رشاش مجهز بمحمل فاصلة مطلق النار، وحامل ثلاثي القوائم للذخيرة ما مجموعه 3 أشخاص. على الرغم من أن تكوين الأفراد هو تكوين المدفع الرشاش القياسي، ولكن نظرا لأن البندقية تعمل، فهي أسهل بكثير من المدفع الرشاش العام. لذلك طالما أن هناك ذخيرة كافية، يمكن لفريق ماهر من 3 أشخاص قمع عدد كبير من قوات العدو الذين لا يجرؤون على أخذ زمام المبادرة. بعد كل جولة إطلاق نار، يكون للعدو بضع ثوان فقط من الوقت العازل. من هذا يمكننا أيضا أن نرى مزايا الهيكل البسيط. إذا كان تبديل المدافع الرشاشة الأخرى، من السهل أن تتعرض للهجوم المضاد عند تغيير الرصاص أو تغيير البراميل. وترجع أسباب هذه المزايا في RMG 42 أساساً إلى العملية الخاصة المستخدمة في تصنيعها. تكنولوجيا ختم المعدن. هذا التصميم هو أيضاً سلاح ناري اختراق كبير. بعد هزيمة الحرب العالمية الأولى، كانت المانيا مقيدة بمعاهدة فرساي، ولم تستطع تصنيع مدافع رشاشة ثقيلة خاصة بها في ذلك الوقت. لم تكن المانيا مستعدة للتقييد، لكنها كانت قلقة من أن يتم معاقبتها بعد اكتشافها. لذلك استغلت الثغرات الموجودة في المعاهدة. إذا كنت لا تسمح بتطوير مدافع رشاشة ثقيلة، فقم بصنع مدافع رشاشة للأغراض العامة. لذلك في عام 1934 تم إنشاء مدفع رشاش RMG 34 للأغراض العامة بواسطة ترسانة ماوزر المشهورة عالمياً. يتمتع هذا السلاح بالعديد من المزايا، مثل سهولة التفكيك والتشغيل السهل والحركة السهلة، كما أن معدل إطلاق النار سريع جداً، وأن مسافة الهجوم طويلة جداً، والتأثير القتالي الفعلي جيد جداً. وقد تمت الموافقة عليه بالإجماع من قبل الجيش الألماني، لكن الجيش وافق عليه
لكن الترسانة لم توافق عليه، نظراً لأن هيكل MG34 معقد، فمن الصعب جداً تصنيعه، والمواد المستخدمة كبيرة جداً. حتى تصنيع الترسانة للعمل الإضافي لا يمكن أن يلبي احتياجات الجيش. لذلك بدأ التحسين في عام 1941، ولكن لم يكن هناك تحسن واضح بعد عدة مرات، ونتيجة لذلك في هذا الوقت قام طبيب غير متخصص بالأسلحة النارية بصنع مدفع رشاش، وقد عوضت البندقية عن الكثير من عيوبها على أساس الاحتفاظ بأداء نار MG34. هذا طبيب خبير يدرس تكنولوجيا ختم المعدن، قام بتطبيق الحرفة على المدفع الرشاش. إنه يعتقد أنه اتجاه لا مفر منه لاستخدام عملية الختم لتصنيع المدافع الرشاشة. هذه العملية توفر الوقت والجهد وتتطلب مواد أقل بالنسبة للمانيا التي كانت تفتقر إلى المواد المعدنية في ذلك الوقت. كان الأمر ببساطة يشعر بالنعاس، وقد أرسل أحدهم وسادة، لذلك تم اعتماد هذا المسدس مباشرة. تتكون معظم ملحقات هذا المسدس من أجزاء ختم، ويمكن تصنيع هذه الأجزاء بواسطة خط تجميع ميكانيكي. التكلفة أقل بنسبة من MG34 المواد المستهلكة، ووقت التصنيع فقط نصف أدائها، بل وأكثر من ذلك. هذا السلاح منخفض التكلفة وسهل الصنع وعالي الأداء، يمكن وصفها بأنها مثالية. لذلك في عام 1942 دخلت مدفع رشاش MG42 للأغراض العامة إلى الجيش، وتم إنتاجها بكميات كبيرة. خلال الحرب العالمية الثانية تم تصنيع ما مجموعه حوالي 1,000,000 بندقية. كمدفع رشاش يمكن أن يكون له مثل هذا الإنتاج العالي. إنه كذلك صادم حقا إذا نظرنا إلى الوراء. في ذلك الوقت كان إجمالي إنتاج المدافع الرشاشة الألمانية حوالي 12 مليون فقط، ولكن يمكن أن نرى من هنا مدى شعبية البندقية. عندما ظهر المدفع الرشاش MG42 لأول مرة، اعتقد الجواسيس الغربيون أن هذا كان كومة من القطع المكسورة المنتجات الرديئة المصنوعة من النحاس والحديد الفاسد، ما هي إلا أنبوبة وكومة من ألواح الحديد. بعد كل شيء، أجزاء الختم ليست جميلة حقا. ثم يقوم هؤلاء الجواسيس بإبلاغ الجزء العلوي من المحتوى. لا تستطيع المانيا فعل ذلك. حتى المدافع الرشاشة تستخدم تكنولوجيا بدائية احتقار شديد للبندقية، ولكن هناك أيضا عدد قليل من السلع المعروفة. على سبيل المثال، أصيب مصنع الآلات البريطانيون والأمريكيون بصدمة شديدة عندما سمعوا الأخبار، فقد علموا جميعا أن صناعة البنادق الآلية بتكنولوجيا الختم طريقة وحيدة في المستقبل، وكانت ألمانيا متقدمة جدا في هذا الصدد. وهذا صحيح أيضا. التأثير القتالي الفعلي 4-2 ضرب بشراسة وجوه هؤلاء الجواسيس. هجوم البندقية بمثابة كابوس لجنود الحلفاء، فقد جعلهم معدل إطلاق النار المرتفع للغاية والاستقرار الفائق يخشون تولي زمام المبادرة. والبندقية مناسبة لمتنوعة من البيئات، سواء كان الجليد والثلج في الاتحاد السوفيتي، أو صحراء الموجة الحارة في شمال إفريقيا، أو الغابة في نورماندي. وأصبح صوته هو صوت شيطان لم يرغب جنود الحلفاء في سماعه. ليس هذا فقط، ولكن بسبب أدائها الممتاز في القتال الفعلي، طورت ألمانيا أيضا تكتيكات ذات صلة باستخدام المدافع الرشاشة كقلب أساسي. يشكل فريق مدفع رشاش وفريق بندقية فريقا أولا. سيقوم فريق المدفع الرشاش بقمعه، ثم يقترب فريق البندقية بهدوء، وأخيرا يستخدم القنابل اليدوية أو فرق المدافع الرشاشة لتدمير العدو. هناك MG42 قوية كدعم، لذا فإن معدل نجاح هذا التكتيك هو بالتأكيد بالطبع. فقد حاول العدو أيضا الهجوم المضاد بالمدافع الرشاشة، ولكن بدون أي رشاشات. غالبا ما يتم قمعهم ولا يجرؤ على إظهار رؤوسهم، وأسوأهم هو رشاش كاليوف الخفيف للاتحاد السوفيتي. هذا المدفع الرشاش قوي وله مدى مماثل د42، لكن معدل إطلاقه لا يتجاوز 8 مدفع فاصلة MG42، وهو ضخم للغاية ويصعب تحريكه. وبسبب هذا كان الجيش السوفيتي هو الأكثر تضررا من ذلك، كما أن المدفع الرشاش الذي كان يؤدي أداء جيدا في ساحة المعركة تم تقييمه أيضا من قبل نقاد السلاح اللاحقين على أنه أقل تكلفة وأقصر وقت، ولكنه كان أفضل سلاح. هو سلاح فريد من نوعه، وظلت البندقية مستخدمة من قبل العديد من الدول بعد الحرب العالمية الثانية. وحتى في التسعينيات تم سحب البندقية رسميا من مرحلة التاريخ. وفي القرن 21 لا تزال هناك دول تصنع أسلحة نارية مماثلة، لذا فهذه البندقية هو أيضا بلا منازع هي أقوى مدفع رشاش في الحرب العالمية الثانية. ما رأيك؟
شكرا لمشاهدتك. سنراكم في العدد القادم.